عافيتك خالي، بس شو عافيتك. خالك ايش عم اقول لك شوشي يلا الصيد. زين، اسمعوا اسمعوا يا ربع، ترى قست فوضى. شباح، ايش حكمت؟ انا حكمت كذي، هو قال يبي حكم ابو شاهين. حلو. يا رجل، ابو شاهين، شباح حكمني احكمك، انا حكمتك تحكم شباح. شباح، عندك ثلاث احكام، تختار واحد من عندهن. اول حكم 85 شناو ضغط. شنو؟ من هو؟ ضغط ضغط. حكم. هذا ليش يطبق فايز انت شباح اخو نايف؟ هو انا حاكم، حس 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 حس، قد ما اني ثلاث احكام. أنا مالي قلت له شغلة، أنا مالي شغلة. احكم ابو شاهين. يا راسي يا وقام شباب. الحين ابو شاهين جاي يبي يحكمني. يا ولد، ضحك عليك، حس حس اخو نايف. لا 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 لا، الحكم الثاني من رخصتك، الحكم الثاني مرخوص مرخوص يا اخوي، مرخوص. اقل تسوي سبعه، تشلب بالباب، ترفع روحك سبع مرات. نبو امك، انا بتشلب في شنبك، منين اتشلب في الباب؟ نبو امك، ما يمديني اتشلب في الفش، اتشلب في الباب، الله يرحمه بيك، منين اتشلب في الباب؟ الرجال ما يقدر، ما يقدر الرجال. انا ما لي شغله، مو حكمنا هسه. لا ابو شاهين، هذا skip لو سمحت. يجي خمس مرات يضرب زروق على القنفه. ايش يقول ذا؟ ايش يقول؟ من هو ذيلي؟ من هو؟ ايش تبي انت بالضبط؟ علمنا والله العظيم سهكت يا رجل. اخو نايف، دخ دخ دخ. جالس افهم لك، ما ادري. تجي ركض تشوط على الجلسه، على الديوان. اشوط منه، اشوط منه، يعني ايش يبي؟ ايش يبي والله، ايش شلون يبي؟ حلو يا هسه. نط، هاي شباح، تجي تركض وتنط على القنفه. انه سهل، تعالوا اركضوا. جاني نفس على الهبوط القنفة. والله. فهمتك، الشطوط ما ايش تقول، ما بعرف، لا. يلا نفذ حكم على السريع شباح. ها. يلا يلا، نفذ حكم على السريع، اليوم ما رحمك والله. لا تزمر، لا تزمر، بنفذ لك حكم، لا تزمر. دي يلا، على كيف، على راحتك، يلا. زين، هذا الحكم الاول، نط على القنافه، والحكم الثاني؟ الحكم الثاني تشيت من الطابق الرابع. ايش تبيبه؟ من الطابق الرابع مال البيت تشط. يعني من هو؟ يعني انت زدت حالك من فوق الطابق الرابع مال بيتكم. لا، بقط روحي من فوق شنبك بعد، الا بالله، دقيقه وبسويه لك، مجنون أنت. من ذي نفذ الحكم وقدر الرابع لما كان، ايش فيك انت تفكر؟ ما تفكر- تكسر، انت ما تكسر ما شعر. بكيفك، لا بحي انا. ما تتكسر. بحي. تظل تطبطب، تظل تطبطب، ما عليك شيء، كيفك انت، براحتك. انت وجهك يطبطب، انا ما طبطب، شنو ذي طبطب؟ اي والله، تعال طبطب. انطي حكم ثالث. الحكم الثالث تفتح اربع كفرات مال السياره. من ساعة قلت لك شوها، قلت لي ما عندي، ما ادري شنو ما عنده. يعني هاي احكام، تريد لا اسوي الحكم تضرب زروق على القنفه على السريع. يلا حبيبي. اذا تريد يغني، ترى صوته حلو ابو شاهين. لا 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 لا، ما مستعد، ما مستعد، اسمع اغاني. ايش فيك؟ صراحة. وانت الحين ماخذها شخصيا انك بتعطي، بنفذ لك انا الفايز، من ذي قالك انا بنفذ لك اصلا، ولا مصدق روحك انت اصلا؟ قام انت، قام نفذ، قام انت، قام يا العجل يا حسحس، قام نفذ، قام. ايه، مع نفسك، انت حكمت تحكمك، انت حكمت تحكمك أبو اسكت. شاهين. رجال حكم، رجال حكم، قسما بالله والله العظيم نفصل عليك، قام اخلص، نفذ، قام على كيف كنت تعطيه حكم، يحكم يا شلون يحكم يا انا؟ شلون يحكم يا انت انا؟ يحكمك، انت ايش دخلك؟ لا يحكم يا انا، انا لا جايز. يحكمك. انا حكمك، انا الويسر قل لهم ينفذون ترى. على خشمي، على خشمي، بس هد اعصابك. انا قايل لك خذهم package من ساعه، قايل لك خذهم package، تجيب الكلام لي وتقول يبي حكمني. اهدى اهدى يا الربع، الرجال فيه ضغط، الرجال فيه ضغط يا جماعه. نط من الدور الرابع. على خشمي. على خشمي. يبي نط من الدور. على خشمي، على خشمي. اقول شو؟ بس خلاص خلاص. هو الطبطوب، انت طبطوب، انا طبطوب. شباح، خلاص، فيك ضغط يا خالي، خلاص. خلاص. اهدى، ايش تبي؟ شو اللي على تامر عليه؟ القنفه. شو اللي تامر عليه شباح؟ شو اللي تنط على تامر عليه؟ القنفه حبيبي، الحكم الثاني ترقص اجنبي. شباح، رد علي، شو اللي تامر عليه؟ شو اللي عندك؟ عندك؟ شو خلاص. عندك؟ انت حكمتني والله، ما هو حس حس. حكمني، حكم ابو شاهين. حس حس، لا تستعبط. قسم بالله حكمني. شلون الرجال فايز تخليه ينفذ حكم؟ يا شلون؟ رجل، هو قال لي حكم ابو شاهين. شباح، شو مهبب انت؟ انا رحت. انا ما هب. اسكت اسكت، لا تجيك بالعقال يا حسحس، اسكت. انت ممكن تحكم ابو شاهين. اسكت، انا قاعد اكلم الرجال، اسكت. انا قلت له حكم اول، زين، اعطيته احكام، والثالث قلت له شباح. احكم ابو شاهين. شباح. انا طلعت من ال live، خليتك هادي. ايش قالوا لك؟ ايش صار؟ شباب، راح تطق العمليه. ما عجب. صبر، اسمع اسمع اسمع. شباح اعطاك ابو شاهين، اعطاك ثلاث احكام. ايه، قال لي طب الدور الرابع، قال لي. تمام. ابو شاهين، نفس الاحكام اللي اعطيتها شباح عليك. قام، انا اطب وياك الحين، قام. افا والله عليك. وتصير بطبوط، ما شو تقول انت بساعه طبطوب ما شنو، يلا قام. حاضرين. ينفذ. حاضرين. ينفذ، ينفذ. لا، انت نفذ اول، احنا فايزين. نفذ، ينفذ لك شباح. احنا نضرب زروق، هو يضرب على القنفه وانا اضرب زروق على زروق البني. وشو يا جماعه؟ مزروق من ذا يا ابوي؟ ذبح مسعود. تنط على القنفه. يضرب زروق زروق. وشو؟ تنط على القنفه ابو شباح 10 مرات. شباح، قول له تم، قول له نفذ حكم ناصر بس. بس يلا تعال. خلاص حليناها، ليش ازعاج؟ رجال فيك ضغط انت. الحكم انا موافق عليه، انت قلت لي سوي حكم، تحسب تقرا راب اللي بالتعليقات.